السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. كما عودناكم ب les salons جدد، دائما عندنا الجديد. اليوم جبنا لكم هذا الصالون bombé. هذا الصالون bombé فيه 6 places، خدمنا له ال matelas تاعو بال D30، حاجة من نوع رفيع، و toujours les pieds تاعو بالات. فيه هذا مليحة، حاجة من نوع رفيع. خاوتي خواتاتي، على ال tissu، ال tissu عندنا منه ثلاث قماشات. القماشات هذو فيهم كاع les couleurs، كاين انزو، مايا، وسولو. هذو تشوفوهم على الشاشة تاعنا والاختيار ليكم. خاوتي كيما نقول لكم، هذا خدمناه ب 6 places، تحبوا 7 places، 8 places. وخاوتي واش نقول لكم، حنا نخدموا l'original، وكي تجوا عندنا خاوتي تحبوا راسلونا نفهموكم في les salons تاعنا. هذه fabrication تاع اثاث ثقة. خاوتي واش نقول لكم، حنا ال copie ما نخدموش، نخدموا l'original. اللي يجي من عندنا ان شاء الله يفرح ويقول تبارك الله في اثاث ثقة. خاوتي خواتاتي، السعر تاعو درناه ب 13500 برك. خاوتي و la garantie عند اثاث ثقة تلقاوها. واش نقول لكم، بعد ما تديو علينا ان شاء الله وتفرحوا بها وكاع، وهذه الدنيا يتقطعوا في الصغير، اي حاجة عاودوا له للمحل ونخدموا لكم احنا اثاث ثقة. toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime، وحنا رانا في الخدمة. سلام.